نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بهذا. نصوم نقوم ونحيا. نعم أجمل. إذا اتخذنا قرارا يتعلق بالخلوة في بيت من بيوت الله، قرار الاعتكاف، نريد أن نتعرف عليه أكثر هو اليوم بإذن الله عز وجل مع هذه الحلقة. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله وقلبي إليه تبتل، صياما دعاء صلاة. النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان. لماذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على هذه العبادة في أيام رمضان الأخيرة؟ من أجل أن يحقق مراد الله سبحانه وتعالى، وأن يجاهد نفسه، وأن يخلو بالله عز وجل، لأن هذا الاعتكاف محطة يتزود بها إيمانيا تبقى معه بقية العام. في الاعتكاف أنا إن شئتم أقسمت وأقول لكم بأن الإنسان حينما يدخل ويعتكف ويقطع العلائق بالخلائق ويتصل بالخالق، أنه في هذا المعتكف، في هذا المكان، في هذا المسجد وهذا البيت من بيوت الله، تتنزل عليه الرحمات ويكرمها الله جل في علاه، ويجد في هذا المعتكف جنة الدنيا. يا سلام. بتسألني تقول لي في الدنيا في جنة؟ نعم، هناك جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة، وهي جنة الأنس بالله والخلو بطاعة الله سبحانه وتعالى، يجدها الإنسان في اعتكافه. وين حطيت فراشك يا شيخ؟ والله الفراش موجود. الفراش موجود، ونشلت لي على مكان واخترت لي مكان بإذن الله سبحانه وتعالى بأروق فيه العشرة الأيام. والله أبشرك، الحمد لله الأمور طيبة، فرشت في مكان طيب، أبشرك يعينني على طاعة الله عز وجل. هذه الأيام العظيمة اللي هي أيام العشر الأواخر من رمضان، النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، ويجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيرها. يعني معناته النبي صلى الله عليه وسلم، هل نفهم من هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر أكثر من أيام رمضان اللي هي من 1 إلى 20؟ نعم يا شيخ. النبي صلى الله عليه وسلم كان يشد المئزر إذا دخل رمضان، والله سبحانه وتعالى يقول: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. النبي صلى الله عليه وسلم كان يترك النساء ويترك الدنيا بما فيها ويدخل في بيت من بيوت الله عز وجل من أجل أن يخرج من هذا المعتكف، وقد يعني يثبته الله سبحانه وتعالى على أمور عظيمة سوف تأتي إليه في الدعوة إلى الله عز وجل. تفرغ يعني. أكيد. شد مأزره وأيقظ أهله وأحيا ليله. يربط على نفسه من أجل أن يقوم الليل كامل ويوقظ أهله. لماذا؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يعلم ما في هذه العشرة العظيمة من بركات ونفحات وخيرات في هذه العشر. وبعدين الآن حتى العشر الأواخر من رمضان تلاحظون أن إذا الواحد كان مفرط في الأيام الأولى وراحت عليه، ما قدر يختم القرآن، ما استطاع أن يلتزم بصلاة بقيام، فرصة الذهبية الآن أنه ينكب في هذا المسجد ويعتكف. بعض الناس يا شيخ علي ترى مستصعبها، أنا بالقوة أصلي ال5 صلوات، تبغاني أجلس 10 أيام في مسجد؟ هذا الكلام سمعناه كثير من كثير من الشباب. كيف أجلس 10 أيام في المسجد؟ إيش يسوي في ال10 الأيام هذه في المسجد؟ دخلوا معنا كثير من الشباب في الاعتكاف، والله الذي لا إله إلا هو، في نهاية هذه العشر إذا قالوا بكرة عيد، هذا الشاب كثير منهم سمعنا منهم هذه العبارة: يا الله أنتم في السعادة هذه وفي راحة البال هذه من سنين ولا تقولون عنها، بل بعضهم يبكي إذا قالوا بكرة العيد، لأنه راح ينقطع من الاعتكاف ومن التراويح ومن التسابيح ومن قراءة الآيات ومن الدمعات والركعات والدعوات. بل مرة واحد من الشباب خارجين أنا وياه من المعتكف ليلة العيد 10 أيام،
في الحرم المكي ما شاء الله. اعتكاف، واحنا خارجين من المسجد الى الدنيا قال والله كاني خرجت من الجنه للدنيا. يقول كنت في سعاده انشراح بال لا يعلم به الا الله في هذا الاعتكاف. جنة الدنيا. لأنه سبحان الله يقول ابن القيم وشيخ الإسلام كذلك: من أراد السعادة الأبدية فليلزم عتبة العبودية. والله يا أخواني، يعني الله سبحانه وتعالى أمر إبراهيم عليه السلام أن يهيئ مسجد الحرام للمعتكفين. الله عز وجل يقول: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. قبل سنين اخذت واحد من قرايبي شاب، قلت له ايش رايك تروح معنا المدينه نعتكف؟ قال لا بروح معاكم 3 ايام. قلت 3 ايام 3 ايام، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. جاء معنا ليله 20، دخلنا الى ليله 23، قال لا بمدد الى يوم 25. جلس معنا الى يوم 25، جينا يوم 25 قال لا بأجلس معكم الى ليله 27 وبعدين امشي. جاء ليله 27 استوت على الجود، نفسه ارتاحت، وجد مبتغاه، ذاق الروحانيه، الطمأنينه، شيء ما 23 او 24 سنه ما ذاقه في حياته ولا رأى بعينه. ليله 27 دخل علي في مكان خارج المسجد، قال لي هذا الدخان والله ما عاد احطه في فمي، وانا معكم الى نهايه الاعتكاف حتى اعلنها هدايه لله سبحانه وتعالى. خارج في المسجد يعني خارج في الصحن في اطراف المسجد خرج وقال لي هذا الدخان ما احطه في فمي بعد اليوم، وانا معكم الى ليله العيد. ما شاء الله. منفجر يبكي من الروحانيه التي وجدها في الاعتكاف. طيب في بعض الناس الان مثلا يقول لك يعني يصير عنده ظروف خاصه او ظروف تمنعه من ان يبقى في العشر الاواخر كلها في المسجد. شو نقول له هذا؟ ما لا يدرك كله لا يترك جله. إذا أنت والله ما تستطيع، مرتبط بوظيفة، بأسرة، بأولاد، بأشغال، ما تستطيع تعتكف ال10 الأيام، اجعل أكثر وقتك في ال10 الأيام هذه في المسجد. اجعل لك ساعات طوال من اليوم والليلة. لا أنت ما يخفى عليك في ناس مثلا هم إما في مواطن عمل لحماية البلد أو مثلا لإغاثة الناس أو إلى هذه القضايا اللي هي فيها خدمة للناس أيضا. المطلوب أنه يقضي أكثر الأوقات في ال10 الأواخر في المساجد. يجلس في المسجد حتى يحقق معنى الاجتهاد. نعم، الله عز وجل يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. جاهد إحسان، ها؟ يوصل لدرجة الإحسان في الاعتكاف. والله في الاعتكاف اللي جاهد نفسه، صلاة، تكبيرة إحرام مدركة 5 صلوات، صف أول، قراءة قرآن، ما في شهوات، ما في نظر محرم ولا سماع محرم. يصل الإنسان قد يصل في الاعتكاف إلى درجة الإحسان، وهو أن يعبد الله كأنه يراه. يا سلام. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. أنا أقول يا أبو حسين، الفرصة قدامك، لا تسمع كلامنا، جرب أنت بنفسك. المساجد الحمد لله في بلداننا متوفرة ومهيئة، والأذان والقرآن يصدح فيها أناء الليل وأطراف النهار. تعال جرب. لا وغير جرب، كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. يعني الآن القلب سبحان الله، واحد الشباب يقول أن هذا القلب مثل عليه غبار أو كذا. هذه الأيام سبحان الله كأنك تغسل النفق كله، يعني النفق كله غسيل كامل يعني. بس يقبل. يحتاج القرار إلى شجاعة. تعال، بعض الناس الشيطان، شوف في قاعدة بقولها لك، إذا أنت أردت أن تخطو خطوة مثل الاعتكاف وجدت على راسك شاغل ومثل الجبال، ولا يوديه لك السوق، من بيشيب من بيشتري، من
وشفت انه في شيء كبير قاعد يصدك، اعرف ان هذا الشيطان يريد ان يردك عن امر عظيم. طيب هو الحين الواحد ما يسافر يخلي اهله يروح 10 ايام ولا 20 يوم ولا بعضهم 6 شهور 5 شهور، لكن لما نيجي الاعتكاف يجي الشيطان يحط العوائق والحواجز والمشاغل. ليه؟ لانه يعرف انك داخل على معترك عظيم وعلى فضل كبير وعلى روحانيه وسعاده وطمانينه ما راح تجدها الا في الاعتكاف. سبحان الله. يعني شيخ علي، كثير من الناس ينشغل في الدنيا ممكن 6 شهور 7 شهور، ولكن ينقطع 10 أيام فقط في بيت من بيوت الله عز وجل، يحس انها كبيره. اما في الدنيا اذا ذهب 6 شهور 7 شهور عادي. الله عز وجل يقول: وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. إذن لنتخذ القرار ونجعل من اللحظات والأيام الأخيرة خلوة مع أنفسنا ومع عباداتنا ومع هذه الأيام والنفحات الإيمانية. اتخذ القرار لتكون حياتك مع الله أجمل. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا إلهنا من الراشدين، واجعلنا إلهنا من الراشدين. إلهنا ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، وارزقنا إلهنا لذة الأنس بطاعتك يا رب العالمين. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.